قرة العين هي استقرارها وطمأنينتها، فأنت تسأل الله عز وجل أن يهب لك من أزواجك، فيشمل ذلك أزواج الدنيا والآخرة. أما الآخرة فلا يكون للمرء أزواجا إلا أن يكون في الجنة، فإنه يكون له زوج. وأما في الدنيا فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الدنيا متاع، وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة. وثبت عنه صلى الله عليه وسلم أنه قال: 3 من السعادة، وذكر من هذه السعادة أن يرزق المرء زوجة صالحة في الدنيا. إذن أيها المسلم، أنت تسأل الله عز وجل أن يهب لك الزوجة التي تقر عينك بها. انظر، هذا هو كمال الدعاء. لا تسأل جمالا، لا تسأل مالا، لا تسأل تفصيلا معينا، كل الأمر لله سبحانه وتعالى، واسأله أن تكون امرأة صالحة وأن تكون قرة عين لك، والله عز وجل أعلم بك من نفسك. قد يكون في بعض أوقاتها ضير وسوء، لكن العبرة بالخواتيم وأواخر الأمور. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين. عندما تتأمل أنك حينما تسأل الله عز وجل قرة العين بالذرية، إن قرة العين بالذرية تارة تكون بالحرمان، وأبدأ بالحرمان قبل الإعطاء. إن من نعمة الله عز وجل على بعض الناس أن يحرمه الله سبحانه وتعالى الذرية، إذ من الذرية من يكون هلاك المرء بهم. ألم تك قصة موسى عليه السلام مع الخضر عليه السلام، وقد كان نبيين عليهما الصلاة والسلام، فقتل رجلا لكونه خشي أن يكون مهلكا لوالديه. إذن قد يكون بعض الذرية سبب لهلاك والديه في الدنيا والآخرة، هلاك الدنيا بالهم والحزن وغير ذلك من الأمور الشديدة، وفي الآخرة بأن يكون سببا في إضلاله في الدنيا.